كوكب الأرض بيضم أكتر من 30 مليون فصيلة من الحيوانات، إلا إن أعداد الحيوانات دي في تضاؤل شديد بسبب تدخل البشر في حياتهم، إما عن طريق إهلاك موطنهم الأصلية وإما عن طريق الصيد المباشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتكلم عن 10 حيوانات على وشك الانقراض. وحيد قرن جاوا، والمعروف كمان باسم وحيد القرن ذو القرن الصغير، كان منتشر زمان في جزر جاوا وسومطرة وبعض الأجزاء من الصين والهند، لكنه حاليا أصبح مهدد بالانقراض بسبب الصيد الغير مشروع. والسبب في صيده هو إن قرنه بيستعمل في بعض أنواع الأدوية الصينية، بالإضافة لأن عمليات جنوب شرق آسيا في الحرب العالمية الثانية أهلكت أغلب موطنه الأصلي، ودلوقتي موجود منه حوالي 60 واحد بس. بيتواجد قرد الترزير في جزء جنوب شرق آسيا، واللي بتضم الفلبين وكمبوديا وإندونيسيا وتايلاند كمان. لكن بما إنه دلوقتي مهدد بالانقراض، المكان الوحيد اللي ممكن تلاقيه موجود فيه هي جزيرة بورنيو. والسبب إن قرد الترزير نادر هو إنه الحيوان الوحيد على وجه الأرض اللي آكل للحوم بنسبة 100%، وأغلب غذاء القرد ده بيتكون من الحشرات، إلا إنه أحيانا بيعتمد في غذائه على الطيور والخفافيش أو السحالي والتعابين كمان. غوريلا السهول الغربية بتعيش في أفريقيا الوسطى، بالإضافة لمناطق واسعة في غابات الكونغو ومساحة كبيرة جدا من دولة الجابون. والنوع ده من الغوريلات ذكائه بيوصل لمعدل ذكاء الطفل البشري، وده معدل عالي جدا بالنسبة للحيوانات، وبيقدروا إن هم يصنعوا لنفسهم أدوات تساعدهم على الحفر، وبيقدروا يتعلموا في لغة الإشارة لحد 1000 إشارة. وما زالت الدراسات شغالة علشان توصل لأقصى قدراتهم العقلية. وأهم أسباب الخطر على الفصيلة دي هو التوسع العمراني بالقرب من مواطنهم الأصلية، بالإضافة لأن فيروس الإيبولا في أفريقيا قضى بإذن الله على 90% تقريبا من الفصيلة دي، والأعداد المتبقية منهم غير معروفة بالظبط، إلا إننا نقدر نقول إنهم في تناقص شديد. والباحثين دلوقتي بيحاولوا إنهم يحسنوا ظروف حياتهم علشان أعدادهم تزيد تاني، ومتوقع إن أعدادهم ترجع للمعدل الطبيعي خلال 75 سنة من النهاردة. الوشق الأيبيري من الثدييات اللاحمة، وموطنه الأصلي في شبه الجزيرة الإيبيرية، واللي كان اسمها شبه جزيرة الأندلس أثناء فترة الحكم الإسلامي للأندلس. وعددهم حاليا 300 بس، لكن ده معدل كويس بعد ما عددهم كان وصل 100 سنة 2002. وسبب تهدد الفصيلة دي للانقراض هو الصيد الغير مشروع لغذائهم الأساسي اللي هو الأرنب الأوروبي، بالإضافة لأن الوشق مش قادر يغير أسلوب أكله. ضيف على ده كمان صيده هو وحوادث الطرق والأمراض الكتير اللي بتحصل. ولو الوشق ده انقرض بالفعل هيبقى أول قط ينقرض من ما قبل التاريخ. يعتبر الذئب الأحمر قريب للذئب الرمادي، وخلال فترة الثمانينيات كان التصور العام إن الذئب الأحمر انقرض بالفعل، إلا إنه ظهر تاني بعدها، وموجود منه حاليا 200 واحد في الأسر و50 واحد في البرية. ومع ذلك الأسباب اللي خلته مهدد بالانقراض ما زالت موجودة لحد دلوقتي، وهي إن أراضي الصيد بتاعتهم ما عادش فيها أي فرائس. الأرنب الشائك هو نوع من الأرانب اللي بتعيش في التلال الجنوبية لجبال الهيمالايا، وبتعيش في المناطق اللي عشبها عالي بس. لكن بما إن البشر دمروا أغلب موطنهم الأصلي واصطادوا منهم أعداد غفيرة، فهم حاليا على وشك الانقراض، واللي فاضل منهم حوالي 100 بس في البرية، ومن غير المتوقع إن الفصيلة دي تقدر تكمل. النمر الذهبي ده موجود بس في الأسر، والفصيلة دي من النمور مكتشفة في أوائل القرن العشرين، والغريب في الأمر إن ظهورهم كان بس في المناطق اللي فيها تركيز عالي من الصلصال في التربة، ودلوقتي موجود منهم أقل من 30 واحد بس. مها أبو عدس، والمعروف كمان باسم الظبي لولبي القرون، هو واحد من أنواع الظباء الصحراوية، وبيعيش في بعض المناطق المعزولة من الصحراء الكبرى وبعض المحميات الموجودة في أمريكا وأوروبا. وبيقدر يعيش المها ده لمدة طويلة جدا بدون ماء، لكن للأسف حركته بطيئة، وده بيخليه هدف سهل لأي مفترس. وأكتر صيدهم بيبقى عن طريق الأسود وكلاب الصيد والفهود وطبعا البشر. وبالرغم من إن مها أبو عدس كان متواجد بوفرة في شمال أفريقيا، إلا إنه دلوقتي مهدد بالانقراض، وموجود منه حوالي 2000 واحد بس في كل حدائق الحيوان والمحميات الطبيعية الموجودة في العالم. الجاريال أو المعروف برضه باسم التمساح آكل الأسماك هو واحد من التماسيح الهندية شديدة الندرة، وبيتميز التمساح ده بشكل فكه الطويل والرفيع، وبيوصل طول التمساح البالغ منهم ل6 متر تقريبا. وزمان كانوا منتشرين في أغلب أنهار الهند، إلا إنه دلوقتي انقرض من أغلبها، وسبب تهدده بالانقراض هو عمليات الصيد الواسعة اللي حصلت عليه علشان بيع الجلد بتاعه، بالإضافة لسرقة البيض بتاعه كمصدر للغذاء. وحاليا مش فاضل منه غير 200 واحد بس في العالم كله، وجاري عمل إعادة تأهيل ليهم في المحميات على أمل إن التعداد بتاعهم يرجع يكبر تاني. القطوم هو حيوان بحري حجمه ضخم جدا من فصيلة الثدييات، وبيوصل حجمه ل 500 كيلو جرام تقريبا. وبيعيش القطوم على السواحل الاستوائية والشبه استوائية، ويعتبر القطوم حيوان مسالم جدا وبيتغذى على الأعشاب البحرية وبس.
إلا إنه حاليا مهدد بالانقراض بسبب إن معدل الإنجاب عندهم قليل جدا، بالإضافة لإن فترة الحمل طويلة. ضيف على ده كمان إن الزحف العمراني أثر على أغلب أماكن الأكل بتاعته، بما إنه بيعيش في المياه الضحلة نسبيا، ومش معروف بالظبط عدد الأطوم الموجودين حاليا، إلا إن معدل التوالد عندهم لا يتعدى 5% سنويا، وده أقل من المعدل اللي هم بيموتوا بيه حاليا. ولو مشينا بنفس المعدل الأطوم كمان ممكن ينقرض. لو الفيديو عجبكم اعملوا لنا لايك، ولو لسه ما عملتوش سبسكرايب للقناة ما تنسوش تعملوا قبل ما تخرجوا علشان توصلكم فيديوهاتنا أول بأول. وانا عارف ان احنا الفترة دي بقينا بنطول على ما بننزل فيديوهات، لكن معلش سامحونا الفترة دي على اي تقصير، واحنا ان شاء الله على قد ما نقدر هنحاول نثبت المواعيد. واشوفكم الحلقة.